غنشارك معكم البنات الحلوه ديال التمر هكا. غنشارك معكم الوصفه. المهم البنات خفه مزربان كي تنقولوا. المهم عندي هنايا كيلو ديال التمر والمعجون، زدت عليه واحد المعلقه كبيره ديال الزبده ديال البواطه. هنا عندي واحد 4 ديال المعالق ديال الزنجلان محمر هكا، حكيته مزيان في الكف ديال اليد باش كيجي المذاق ديالو هكا باين وكيعطي مذاق زوين. عندي هنا واحد شويه ديال اللوز، تقريبا واحد ما كاملش يعني كاس ولا اكثر من نص كاس نص كاس ولا اكثر ديال اللوز، حمرته هرمشو هكا بهذا الشكل. وعندي معلقه كبيره ديال القرفه، هي ضفتها هي الاولى ديال القرفه مطحونه، واكيد تكون مغربله البنات باش هكا اللي كان شويه عويد القرفه ولا شي حاجه ما مطحونش مزيان راكم عارفين ما يجيش هكا في التمر. صافي وزدت واحد 3 ديال المعالق ديال ما زهر كيف ما كتشوفوا. المهم انا درت هاد المكونات كاملين. نعاود معكم، عندي كيلو د التمر، معلقه كبيره ديال الزبده، 4 المعالق ديال الزنجلان محمر ومحكوك في الكف ديال اليد، معلقه كبيره ديال القرفه، واحد 3 حتى ل 4 المعالق ديال اللوز يكون محمر ومهرمش. دابا غنعجن هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم، غندلكهم مزيان، نجمعهم مزيان يعني ندخل جميع المكونات مع بعضياتهم وندوز باش نشكل كويرات. يلا خليكم معايا البنات. المهم البنات شوفوا معايا خلطت العجينه مزيان. هاد العجينه ديال التمر رطبه حيت الجو سخون يعني ما كتعذبش. شوفوا معايا كيفاش كتجي. بالنسبه للما زهر فكتحاولوا ما تكثروهش بزاف باش فاش طيب لكم هاد الحلوه ما تجيش ناشفه او لا يقصح لكم التمر. غير 3 ديال المعالق ديال ما زهر اللي استعملت في هاد الكميه هذه ديال يعني في كيلو ديال التمر. دابا غادي نشكل كويرات هكا صغار على حساب نتوما شنو بغيتو، واش بغيتو ديروا الحلوه ديالكم كبيره ولا صغيره. المهم نتوما كتحكموا في هاد القضيه هذه. وبالنسبه للتمر، الناس اللي كيبغيو يصايبوا في الدار يعني ياخذوا التمر هكا ويبخروه، ففوقيت البرد ماشي مشكل الانسان ياخذ التمر هكا ويديروه ويبخروه ويصايب به عجينه التمر. ولكن في الصيف فاش يكون الجو سخون يعني من الاحسن ما تاخذوش هكا التمر، حيت كيف كتعرفوا كيكون الجو سخون وداك التمر اللي كيكون رطب بعض المرات تتكون فيه بحال الحموضه، يعني يقدر ما يجيكمش زوين. فبالتالي حاولوا يعني هكا في الصيف الا بتصايبوا الحلوه التمر في الصيف يعني من الاحسن تاخذوا عجينه التمر الجاهزه. اما في وقت البرد فماشي مشكل تاخذوا التمر وتصايبوه، كيكون الثمن ديالو رخيص وكيجي حتى هو زوين. المهم هذه نصيحه قلت نشاركها معكم وصافي. هذا هو اهم حاجه، تاخذوا شي نوعيه زوينه ديال التمر اللي تيكون هكا زوين، ما يكون نقي وصافي. الا كنتو غتاخذوا العجينه ديال التمر تكون واجده. عندي هنايا نص كيلو ديال الزبده ديال نباتيه، خمار هاد الحلوه فانيلا. عندي هنايا 4 كاس ديال ما زهر، واحد دانون ديال فاني، كاس ديال سكر كلاصي، كاس الا ربع ديال زيت المائده، ورشه ديال الملح، وتقريبا واحد كيلو ديال الدقيق الابيض. المهم عندكم ميزانكم. القصويه ولا واحد الاناء كندير المكونات كاملين مع بعضياتهم مع واحد الرشه ديال الملح، زبده، سكر كلاصي، دانون، ما زهر والزيت، وقبصه ديال الملح وفانيلا. وهنايا عندي الدقيق الابيض مع واحد الخماره. غنخلط هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم وكنبقى نضيف في الطحين حتى تجمع ليا العجينه اللي تكون رطبه، وكنزيد الخماره ديال الحلوه غير وحده. بعد ما خلطت المكونات مزيان مع بعضياتهم شوفوا معايا حتى كيتجانسوا. راه الزبده مع الجو سخون كتجابدها من الثلاجه يعني ما كتعذبنيش بزاف باش تجانسوا ليا المكونات مع بعضياتهم. دابا غنبدا نضيف الدقيق الابيض. العجينه خصها تكون هكا رطبه يعني ما تكونش قاصحه، تكون بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ندوز باش نشكل كويرات نوجدهم. العجينه شكلتها كويرات بهذا الحجم هذا. بالنسبه للعجينه ديال التمر فحتى هي شكلتها بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا بهذا الحجم هذا. وغادي نبدا نعمر التمر في الحلوه. وهنايا عندي هذا الطابع هذا غنستعمل هذا، كل واحد شنو تيسميه، الفرفره ولا البارابول ولا كل واحد شنو كيسميه. المهم كناخذوا الحلوه ديالنا كنحاولوا اننا نبسطوها بهذا الشكل هذا، وكنديروا فيها الكره ديال التمر بهذا الشكل وكنجمعوها بحال هكا. انا هنايا كنصور لكم بيد وحده وكان شاده التليفون كنخدم بيد وكنصور بيد. المهم بهذا الشكل هذا وكنحصلوا على هاد الحليوه
ودابا كناخذ الطابع ديالي غنحطوه في الطحين وغنطبع به الحلوى بهذا الشكل هذا. كنبرك عليها مزيان بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نعمر الطاوه ديالي وندخلها طيب. كنطيبوها عادي في الفران، يعني كنشعلوا لها من التحت حتى كطيب، كنشعلوا لها هكا شويه من الفوق غير كنحسوا بها طابت، ما كنخليوهاش حتى تحمر مزيان. ومن بعد ما كطيب كنخليوها حتى كتبرد مزيان وكنفندوها في سكر كلاصي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. قسمت معكم واحد الحبه باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. هاد الحلوه خرجت ليا كميه كبيره اكثر من 2 كيلو، بالنسبه للدقيق راه استعملنا اكثر من كيلو، فهاد الحلوه عطاتني كميه كبيره بزاف. والاهم انها كتجي هشيشه. شوفوا معايا كيفاش كتجي هشيشه، وكيجي التمر معلك من داخل، ما كيجيناش قاصح وناشف، بالعكس كيجينا بنين معلك. والحلوه ديالنا هشيشه بزاف كتذوب في الفم، واحد المذاق فيها رائع جدا بمعنى الكلمه. فكنصحكم انكم تجربوها ان شاء الله، وان شاء الله غادي تنال الاعجاب ديالكم. بالصحه والراحه، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.